أب ما خلاي زوبات تجراي نورادات حايلن عبد حفرو من زراخب إز ترجع قدم 8 عامتيو تاني سنيرون نختما فرس ماي طابع عدزات تا كتما دبدبون زراخب كوينو أب أوان ورار طاليان استوصن عامتات أقولقولت دعر مهاب سان كتتلن سجانان كساب كلتشان 10 عامة مرت ملو بملو فريس صانيحوم أب كتشان 10 يراب استوال بروجكت سجانات غير لوكان تنبره أو وستحت الأوان بمفراسو أو لعلي دما كينات سنتت بمركابو سجانا انتي تجورلو بمصنحو نبرت تخبابي نزل على محبر قطاع وسجامات تساطيحنكم زركبو وانا محضر طابع عدزات آيت حيلو أبرها أرديهم وردها حيلة سفيح لمعات موسنو زكايري لخبابي كم زخانة زغلصو آيت حيلة بفلاي أو وردا تابع عدزاتا 360 هكتار مريت بموسنو كم زلم أرديهم حرستت سان موقع عزيان مقدن فريات موسنوهم نابزحش عداقا بمخاد شويتهم تربحت كوخونو كم زي كالو يقلصو كمون سان ترجيا أمبولانس نابتكبابي سلازياتوا أب وان حرسي عديتات نموتن سقاين اندا تقالعا مسنحن حبيروم نزيس أقم نمفتاح نبار هزبي سبهابتي أب استفالالي كبابيتات زركوبو تولتي فوتوت لمعاتن منقستوين زي منقستوين تكالات معبر لمعات عدزاتا كالوتن بمودات هنسة تسرجيا كم استجمرة آيت حيلو أرديهم مثل علوات حالتات تاتجراي بمزراب حجز دوزر لودرن من أنا تشكركرتن استرخبا خوينو اتتمالي من التجارب كبرز قدمت بمسلاف بس أنا عز مكة تسراوي تجراي أب داق مهنت التجراي ون إن تراور بخمس ركب قليصهم جزاو متحابري محبر لمعات عدزاتا أي تسجى أماني البوغنم هزبتات أبيع أب هنت تزمجدي بجنزبون بقلبوتن إن تراور بخمس ركب قليصهم زاجد لعلغلت شح هزبي استسعت خوينو هنت تخصاب زازم حجزو أنا غير المقصال قال إن أتوه كم زركبي قلصهم أمو داتا أب تجراين كاب تجراي وتأ زركو سبهفتي تولت تخبابن فوتوتي لمعتن منقستوان زي منقستوان تكالاتن كالوت هنسة تسرجع كساب زازم زجمرو كل مديا وحجز أنا غيرهم نقطرلو آية تسجى تلابيهم